لك الحمد يا ذا الجود والمجد والعلا، تباركت تعطي من تشاء وتمنع. إلهي وخلاقي وحرزي وموئلي، إليك لدى الإعسار واليسر يفزع، إلهي لئن جلت وجمت خطيئتي، إلهي لئن جلت وجمت خطيئتي فعفوك عن ذنبي أجل وأوسع، إلهي ترى حالي وفقري وفاقتي، وأنت يا مناجاتي الخفية تسمع، إلهي فلا تقطع رجائي ولا تزيغ فؤادي، فلي في سيب جودك مطمع، إلهي لئن خيبتني أو طردتني فمن ذا الذي أرجوه ومن ذا أشفعه، إلهي أجرني من عذابك إنني أسير ذليل خائف لك أخضع، إلهي فآنسني بتلقين حجتي إذا كان لي في القبر مثوايا ومضجع، إلهي لئن عذبتني ألف حجتين
فحبل رجائي منك لا يتقطع، إلهي أذقني طعم عفوك يوم لا بنون ولا مال هنالك ينفع. إلهي لئن لم ترعني كنت ضائعا، فإن كنت ترعاني فلست أضيع. إلهي إذا لم تعف عن غيري محسنين فمن لمسيئين بالهوى يتمتع. إلهي لئن فرطت في طلب التقى فها أنا إثر العفو أقفو وأتبع. إلهي لئن أخطأت جهلا فطالما رجوتك حتى قيل ما هو يجزع. إلهي ذنوبي بذت الطود واعتلاي وصفحك عن ذنبي أجل وأرفع. إلهي ينجي ذكر طولك لوعتي وذكر الخطايا العين مني يدمع. إلهي أقلني عثرتي وامح خوبتي فإني مقر خائف متضرع. إلهي أنلني منك روحا وراحة فلست سوى أبواب فضلك أقرع. إلهي لئن أقصيتني أو أهنتني
فما حيلتي يا ربي، أم كيف أصنع؟ إلهي لئن أقصيتني أو أهنتني فما حيلتي يا ربي، أم كيف أصنع؟ إلهي حليف الحب في الليل ساهر يناجي ويدعو، والمغفل يهجع. إلهي وهذا الخلق ما بين نائمين ومنتبه في ليله يتضرع، إلهي وهذا الخلق ما بين نائمين ومنتبه في ليله يتضرع، وكلهم يرجون والك راجيا لرحمتك العظمى وفي الخلد يطمع. إلهي يمنيني رجائي سلامة وقبح خطيئاتي علي يشنع، إلهي فإن تعفو فعفوك منقذي، وإلا فبالذنب المدمر أصرع. إلهي بحق الهاشمي محمد وحرمة أطهار هم لك خضع، إلهي بحق المصطفى وابن عمه وحرمة أبرار هم لك خشع، إلهي فأنشرني على دين أحمد منيبا تقيا قانتا لك أخضع، ولا تحرمني يا إلهي وسيدي شفاعته الكبرى، فذاك المشفع.
وصل عليهم ما دعاك موحد وناجاك أخيار ببابك ركعوا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى اللهم على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين.